اهلا وسهلا فيكم مع الماث فور فن، وهلا خليني اخبركم عن ال 45 45 90 وال 30 60 90 triangles. بتعرفوا شيء عنهم؟ يعني اذا كان في عندي سكوير، كلكم تعرفوا انه سكوير في عنده 90 degree، يعني كل الانجلز 90، وكمان كل السايدز ار ايكوال. اذا واحد بيساوي A كلهم بيساوي A. طيب اذا قسمت هيدا سكوير انا لجزئين، يعني عملت الدايجونال، شو بصير في عندي؟ لاحظوا شو بصير في عندي. بتلاحظوا انه السكوير بينقسم لجزئين متساويين exactly، ولاحظوا انه بيكونوا هودي تو triangles بيكونوا identical. طيب لاحظوا اللي عندنا هلا، صار عندي كل السايدز بيساوي A، انما الدايجونال ما عندي قد ايه بيساوي، فرح نعتبره بيساوي X اللي هو يعتبر هايبوتنيوس بالتراينجلز يلي سويناهم. لاحظ كمان الدايجونال لما بيكون بقلب سكوير بيقسم الانجلز ل equal angles، يعني كانه يعتبر angular bisector، يعني كل انجل من هودي الاجزاء بتساوي 45 45 واللي تحت كمان بتساوي 45 45. طيب خلينا ناخذ بس جزء واحد من هيدا الفيجر يلي هو تراينجل يلي رسمته بالاحمر. خليني افرجيكم كيف رح نجيب الاكس اللي هو الهايبوتنوس. انتم بتعرفوا بس يكون في عندي رايت تراينجل فيني استخدم البايثاغوريان ثيورم. البايثاغوريان ثيورم شو بتقول؟ بتقول انه السايدز تبعوا التراينجل اذا جمعت السكوير تبعهم بيعطيني الهايبوتنوس سكوير، يعني a سكوير بلس a سكوير بتعطيني x سكوير. طيب اذا جمعت الاي سكوير مع الاي سكوير قد ايه بتعطينا؟ بتعطينا 2a سكوير، وبننزل الاكس سكوير. هلا بدنا نشيل سكوير من الميلتين، تنشيل سكوير لازم نعمل راديكال ساين، نعمل راديكال للميلتين تبع الايكويشن. الاكس سكوير سكوير بالراديكال بتروح، الاي سكوير سكوير بالراديكال بتروح، انما شو بضل في عندي؟ بضل في عندي الراديكال 2، لانه الراديكال 2 ما عندي 2 سكوير فبتضل 2 داخل الراديكال، فهيك بيطلع عندي الاكس ايكوال راديكال 2 تايمز اي. افضل انه نرتبها عاده، بنحط اللتر بالاول وبعدين بنحط الرقم على اليمين، فهيك صار فينا نقول x بتساوي a راديكال 2، وهيك وجدنا ريليشن بين الهايبوتنيوس وبين السايدز تبع سكوير. يعني صار السكوير هلا اذا كان عنده سايد A وسايد A الهايبوتنوس شو بيكون؟ بيكون A راديكال 2. يعني شو عملنا؟ يعني ضربنا السايد براديكال 2، فهيدي مش بس للA، لو شو ما في ارقام رح فرجيكم هلا كيف نرتبهم. هلا لو اخذناهم ورتبناهم على شكل لاين، حطينا 45 45 90 وبلشنا نرتب السايدز تبع التراينجل. كيف بدنا نرتبهم؟ لاحظ هلا مثلا السايد اللي فيسينج 45 والسايد الثاني كمان فيسينج 45 بنحطهم تحت ال 45 45، والسايد اللي فيسينج 90 اللي هو A راديكال 2 بنحطه تحت الانجل 90، فهيك صار عندنا ترتيبهم 45 45 90. السايدز هن A راديكال 2. طيب لو كان عندي السايد طوله 3 يعني مش A، فشو ممكن نعمل؟ الهايبوتنيوس راح يصير 3 راديكال 2، فمثل ما اتفقنا تنطلع الهايبوتنيوس بالتراينجل اللي هو 45 45 90 بنشوف قد ايه السايد طوله وبنضربه براديكال 2، يعني عندي هلا 3 بضربها براديكال 2 بتصير 3 راديكال 2. فلاحظ هلا 3 و3 اللي هن فيسينج 45 45 حطيناهم تحت ال 45 وال 45، و3 راديكال 2 تحت ال 90 لانه هو مواجه الزاويه 90 اللي هو مواجه الانجل 90. طيب لو هلا عندي انا الهايبوتنيوس اللي هو مواجه ال 90 هو اللي بيساوي 3، كيف بدي اطلع السايز تبع سكوير او تبع الرايت تراينجل اللي هو 45 45 90؟ مثل ما بنعرف لما حولت من السايد للهايبوتنيوس ضربت براديكال 2. طب لو بدي احول من الهايبوتنيوس للسايد فينا نعمل ديفايد باي راديكال 2. فاذا فيني اقول انه السايد اللي مواجه 45 بيكون الهايبوتنيوس ديفايدد باي راديكال 2، وكمان السايد الثاني بما انه ايكوال لانه هن مواجهين ايكوال انجلز فهن التو سايدز هن ار ايكوال، فكمان بيكون 3 اوفر راديكال 2. فاذا ناخذها كفورمولا، اذا عندي السايد بيساوي A بدي اطلع الهايبوتنيوس بضربه براديكال 2، بينما اذا عندي الهايبوتنيوس بيساوي A تطلع السايد بقسم ال A على راديكال 2 تطلع السايدز تبعول هيدا تراينجل. طيب خلينا نشوف هلا تراينجل اللي هو بسموه equilateral triangle يلي عنده 60 60 60. انتم بتعرفوا الايكويلاترال هو equiangular. equilateral يعني عنده 3 sides equal، equiangular يعني بيكون عنده 3 angles equal، وهن بيعطوني نفس الشيب لنفس التراينجل، يعني اي تراينجل اذا كان equilateral يعتبر equiangular. طيب لو نزلت البيربنديكولار او الهايت من one of the vertices على البيس لتحت، لنقول مثلا لاحظ هلا عملت بيربنديكولار، هذا البيربنديكولار شو بيكون؟ بيكون كمان بيربنديكولار بايسكتر، لانه نحن بنعرف بالايكويلاتر تراينجل البيربنديكولار من فيرتكس للسايد المقابله
بده يكون perpendicular bisector. فلاحظ هلا صار في عندي بدل ما يكون السايد كامل equal to 2x صار كل وحده منهم قد ايه بتساوي x. وكمان هيدا البربنديكولار بايسكتر بيقطع الانجل لتو ايكوال انجلز، كمان بسموه انجولار بايسكتر. فالانجلز شو بصيروا عندي؟ بصيروا عندي 30. فهلا بطل في داعي نشتغل بتراينجل كامل، رح ناخذ جزء من التراينجل يلي بنسميه هاف ايكويلاترال او بسموه سيمي ايكويلاترال تراينجل. شو مواصفات هيدا السيمي ايكويلاترال تراينجل؟ هو عنده الانجلز 30 60 90. طيب بالنسبه للسايدز، لاحظتوا السايدز هلا اللي عندي شو هن؟ الهايبوتنيوس تبع هيدا التراينجل اللي هو اصلا يعتبر رايت تراينجل بيساوي 2x، معناتها السايد الفيسنج 30 قد ايه بيساوي x، والهايت شو بيساوي h. طيب بدنا نعمل ريليشن بيناتهم. كيف بدنا نعمل ريليشن تكون الريليشن كلها in terms of x حتى نحفظ القواعد تبعت هيدا التراينجل؟ فينا نستخدم بايثاغوريان ثيورم. كمان بايثاغوريان شو بتقول؟ مجموع سكوير اوف ذا سايدز تبع الرايت تراينجل بتساوي سكوير اوف ذا hypotenuse. يعني لاحظ x سكوير بلس h سكوير تعطيني 2x سكوير. وتعالوا نجي شوي هلا على الفورميلا ونحكي فيها. يلا بننزل ال h سكوير وال x سكوير وخلينا نفك ال 2x سكوير قد ايه بتعطينا؟ 2 سكوير بتعطيني 4 وx سكوير بتنزل فصار عندي 4x سكوير. طيب بدنا نجيب ال h in terms of x. شو فينا نعمل؟ على الليفت سايد في عندي x سكوير مجموعة مع ال h بدنا نتخلص منها. فشو بنعمل؟ بنعمل minus x squared on both sides of the equation. x squared مع x squared بتروح على الليفت سايد، ضل في عندي h squared equal، وعندي على اليمين 4x squared minus x squared بتعطينا 3x squared. طيب هلا نحن عندنا h squared وعندي x squared، بدنا نتخلص من السكوير. شو بنعمل؟ بنعمل radical on both sides. فلاحظ الاكس سكوير والراديكال بتروح بتطلع الاكس، والاتش سكوير مع الراديكال كمان بتروح بتنزل اتش، بس بضل في عندي 3 منا سكوير فبتتم جوا الراديكال. فهيك بيطلع عندي الجواب اتش ايكوال راديكال 3x. وكمان فينا نرتبها اكثر واكثر، بتطلع اتش ايكوال اكس راديكال 3 وبنحطها محلها بتراينجل. فشو صار التراينجل هلا؟ الهايبوتنيوس 2x اللي هو اطول سايد يلي هو facing 90، بينما السايد اللي هو facing 30 اللي هو اقصر سايد شو بيعطيني x. والسايد اللي هو middle يلي هو طوله بين الاكس وبين ال 2x يلي هو x راديكال 3 اللي هو facing 60. وهيك صرت بعرف انا قديش اطوال السايدز يلي هن facing 30 60 90، وفينا نرتبهم مثل ما حكينا بتراينجل 45 90 بنحطهم in order. وشوفوا كيف بدنا نرتب السايدز. السايد يلي facing 30 هو اقصر واحد يلي هو x، بنحطها تحت ال 30. السايد اللي هو middle يلي هو بين الاكس وبين ال 2x يلي هو x راديكال 3 يلي هو facing angle 60، بنحطها تحت ال 60. هلا بيجي عندي اطول سايد يلي هو الهايبوتنيوس يلي هو 2x يلي هو facing angle 90. فهيك صرنا بنعرف ترتيبهم. اذا بدكم تعرفوا الترتيب انتم بتعرفوا السايد يلي هو facing اصغر انجل هو اقصر سايد، يعني هو the shortest side، والسايد اللي facing اكبر انجل بيكون هو the longest side in a triangle. فلاحظوا الترتيب تبعهم 1x وراديكال 3x 2x. راديكال 3 هي 1.73. فلاحظوا الترتيب 1 1.73 2. طيب خلينا نشوف اكزامبل مثلا. هلا اذا حطيت shortest side equal to 2 كيف بدي اجيب the other two sides؟ طيب اذا shortest 2 تجيب ال other two sides، لاحظ لما حكينا x تجبنا الميدل ضربناها براديكال 3 معناتها شو فينا نقول؟ it's equal to 2 راديكال 3. يعني بيجي لل 2 تبع shortest side بضربها براديكال 3 فبيطلع عندي 2 راديكال 3. طيب شو بالنسبه لل longest one؟ طيب ما هو 2x، يعني انا ضربت الاكس ب 2 فبضرب ال 2 تبع الشورتست ب 2 فبيطلع عندي 4، وهيك بيطلع عندي the longest side. فانتبهوا للعمليه شو عم تصير. اهم شيء دائما نجيب الشورتست. بس تطلع الشورتست سهل انكم تطلعوا البقايا. ليش؟ from the shortest to the middle we multiply by radical 3، ومن الشورتست لللونجست بنضرب ب 2، وهيك صار بكل بساطه فيني اطلع كل السايدز. طيب افترضوا كان عندي اللونجست 1 8، كيف بدي اطلع؟ ما بنتقل للميدل، بنتقل للشورتست دغري. فبما انه الكبير 8 فاذا الشورتست هو قسم 2، لانه نحن قلنا من الشورتست لللونجست بنضرب ب2، من اللونجست للشورتست بنعمل ديفايد باي 2. يعني نفس الفكره، بتضرب ب2 بتقسم على 2، من الصغير للكبير بضرب، من الكبير للصغير بقسم. فهيك كان عندي longest 8
الشورتست بيكون 8 divided by 2 يلي هي بتعطيني 4. وهلا صارت سهله انتقل من الشورتست للميدل. طيب من الشورتست للميدل بنضرب بشو؟ بنضرب براديكال 3، يعني 4 تايمز راديكال 3 بتعطيني قديش؟ بتعطيني 4 راديكال 3، وهيك طلعت 3 سايدز بسرعه. طيب لحظه شوي، اذا في حال كان عندي هلا الميدل، هون المشكله. هلا شو رايكم؟ نحن اتفقنا من الشورتست للميدل، يعني من اللاين القصير للوسط ضربنا براديكال 3. طيب من الميدل للشورتست شو لازم نعمل؟ بنقسم على راديكال 3. طيب صعبة؟ مش صعبة. فمن الشورتست للميدل بنضرب براديكال 3، من الميدل للشورتست بنقسم على راديكال 3. مثل ما ذكرتكم، انتبهتوا؟ دغري رحت للشورتست، ما انتقلت لللونجست وان. دايما حاول شو ما كان عندك جيفن تنتقل للشورتست. فاذا عندي هلا الميدل 5، الشورتست 5 اوفر راديكال 3، شو بيكون اللونجست وان؟ بنضرب ب 2. فهلا 2 تايمز 5 اوفر راديكال 3 بتعطيني قديش؟ بتعطيني 10 اوفر راديكال 3، وهيك طلعوا 3 سايدز. فاذا انتبهنا كيف صارت العمليه؟ اذا ما فهمتوها بعد عيد الفيديو رجع مره ثانيه، اكيد رح تفهموها. هلا ضل في عندي one more step اللي هي بسموها rationalize the denominator، يعني ما لازم خلي راديكال بالدينومينيتور. انتم بتعرفوا اذا عندي راديكال بالدينومينيتور اتخلص منها بضرب فوق وتحت براديكال لنفس الرقم. فكيف بتصير؟ اذا ضربت راديكال 3 فوق وتحت شو بيعطيني الجواب؟ بيعطيني 5 راديكال 3 اوفر 3. واذا ضربت كمان نفس الشيء 10 اوفر راديكال 3 براديكال 3 فوق وراديكال 3 تحت بيعطيني 10 راديكال 3، وتحت مثل ما قلنا راديكال 3 باي راديكال 3 بيعطيني 3. فهيك صار عندي 10 راديكال 3 اوفر 3. وهيك فيني اقول هلا انه وصلنا لاخر الفيديو للجزء الاول. في بعد براكتس اكسرسايزز وايدياز اكثر بالفيديو الجاي. تابعوا الفيديو الجاي لانه رح يحكي عن نفس الايديا وكيف تستخدموها لتجيبوا trigonometric ratios of special angles in a triangle. تابعونا بالفيديو الجاي، واذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وشير. اهلا وسهلا فيكم مع الماث فور فن، وباي لهلا.